اليوم جايب لكم منتج كلش لطيف ومختلف شوي. منتج راح يفيد طلاب الجامعات والمعاهد وحتى الموظفين. مبدئيا اكثر شغله يعانون منها الطلاب والموظفين هي ضياع الساعات مالتهم. منتج ما راح يخلي الساعات مالتك تضيع بعد. من الناس اللي يضيع ساعات اللي هو انا، كل ما اشتري ساعة اخليها بمكان ويوم ثاني القاها ضايعة. فاليوم جبت الحل الامثل حتى لا نضيع الساعات مالتنا. جبت لكم راح يحافظ على الساعات مالتكم بشكل كلش لطيف. ال package راح يشيل 6 ساعات، قدامكم مصنوع من الجلد. هذا الجلد راح يكون الجلد كله مخيط. package ونشوف شلون راح يحافظ لنا على الساعات. طبعا ينفتح بهذا الشكل، بس باعوا لي الترتيب. باختصار، اذا خليت ساعاتك بهذا ال package انسى الساعات راح يضيع عن بعد. بس باعوا لي الترتيب مالته. طبعا الساعات الرسمية والكاجوال كلها ب package واحد حتى نحافظ عليها. طلعه غراميه فالمفروض تاخذ هاي الساعة، تك شبه رسمية المفروض راح تاخذ هاي الساعة، تك رسمية المفروض راح تاخذ هاي الساعة. ساعاتك مبعثره ومطشره بهذا الشكل، خليني بهذا ال package حتى يصيرن full لطافة. صار اذا حبيت تطلع كل ما عليك تجي تفتح هذا ال package هيجي وتصفن على الساعات وتختار الساعة. انا احكي لكم السعر مالته. طبعا سعر ال package راح يكون بس ب 10,000 دينار.